عاوزين حاجة نلعب بيها في المية كده، بالونة، كورة، أي حاجة. قولي لماما تحدف لنا بالونة نلعب بيها. ماشي يا ماما، يا ماما احدف لنا بالونة نلعب بيها يا ماما. شوفي البنات يا عبير بيندهوا. ايوه يا بنات، عاوزين ايه؟ عاوزين ايه يا بنات؟ هاتلنا يا ماما بالونة نلعب بيها، هاتلنا بالونة نلعب بيها يا ماما. طيب هشوف لكم بالونة تلعبوا بيها. خدوا يا بنات، انا حدفت لكم بالونة اهي. حاضر يا ماما. ايه ماما حدفت لنا بالونة حلوة قوي. ماما حدفت لنا بالونة. ايوه عواشك، تعالي نروح ناخدها بسرعة. يلا بينا. وبعدين يا فلحة هنروح نجيبها بعد ما عدت الخط الأصفر ازاي؟ مش عارفة. احنا لازم نشوف لنا حل عشان نروح نجيب البالونة عدت الخط الأصفر. انا لازم اروح اجيبها، ماليش دعوة، مفيش بالونات تاني. لا طبعا، ايه يا جنة اللي انت بتقوليه ده؟ اوعي تعدي الخط الأصفر. بقول لك ايه يا عمر، خد بالك يا حبيبي من البنات على ما اروح اجيب لهم شيبسي وحاجات حلوه عشان ياكلوها بعد ما يطلعوا. طيب يا عبير، بقول لك ايه، خديني معاكي، انا لازم انا كمان اجيب حاجات. طب والبنات مين هيخلي بالهم منهم؟ هم شاطرين، هيخلوا بالهم من نفسهم واحنا مش هنتاخر عليهم. طب يلا بينا بسرعه قبل ما هم ياخدوا بالهم ويخافوا ويقولوا لنا عايزين نيجي معاكم. هنعمل ايه يا رؤى؟ البالونة عدت الخط الأصفر، لازم نروح نجيبها. طب بقول لك ايه، انت صغيره، هتروحي تجيبيها وانا همسكك على طول، ماشي؟ انا هقفلك عند اليمه التانية، اوعي تتاخري. اول ما تقولي لي انك جبتيها هقوم سحباكي على طول، ماشي؟ خلاص ماشي، انا موافقة، بس خلي بالك مني. ما تخافيش يا بنتي، انا هفضل مراقباكي على طول، واول ما تخلصي قولي لي على طول واديني اشاره كده اهوت وانا هسحبك، ما تخافيش. طب خلاص ماشي، يلا بينا نروح عند الخط الأصفر نجيب البالونة. إحنا رايحين عند الخط الأصفر اهوت. ربنا يستر، خلي بالك مني يا جنة، يا رؤى قصدي. يا رؤى تعالي بسرعة، أنا عديت الخط، مش عارفة أرجع تاني. يا بنتي ما تخافيش، يلا بس روحي هاتي البالونة. طيب وديني، جبت البالونة، يلا يا رؤى اسحبيني يلا. ايه ده؟ هي جنة راحت فين؟ يا جنة رحتي فين يا جنة؟ بنتي يا جنة، يا خبر ابيض عليا اللي انا عملته دوت، يا ريتني ما قلت لها. جنة اما راح اقول لبابا وماما بسرعه، يحسن تكون حصل لها حاجه، انا مش شايفاها خالص. يا رؤى انت رحتي فين؟ انا مش لاقيه خط ومش لاقيه اي حاجه خالص. ايه ده، انا رحت فين؟ حتى البالونه اختفت، ايه اللي حصل؟ ايه ده اللي بيحصل ده؟ ايه ده؟ الميه لونها بيعمل كده ليه؟ ايه ده، في ايه؟ ايه ده اللي حصل في الميه؟ يا خبر ابيض، ايه اللي حصل بس في الميه بقى لونها بيتغير. الحقوني، ايه اللي بيحصل في الميه؟ ايه اللي بيحصل؟ الحقيني يا رؤى، يا رؤى الحقيني يا رؤى، اللي بيحصل في الميه؟ انا خايفه قوي، يا رب ماما وبابا يشوفوني. الميه بقى لونها شكلها يخوف قوي. يا ماما، يا ماما، ايه ده في حاجه بتلمسني يا ماما، في حاجه انا شايفاها تحت الميه يا ماما. انت مين يا حلوة؟ انت مين؟ انت اللي مين؟ انا عروسة البحر. انت ايه اللي جابك هنا؟ ها؟ ايه اللي جابك يا حلوة؟ انا انا غرقت في البحر. بس انت جيتيلي برجليكي، انا عروسة البحر. عروسة البحر ايه؟ انا عاوزه اروح لماما، عاوزه اروح عند ماما. طب ما تخافيش يا حلوة، ايه رأيك تنزلي معايا؟ انزل معاكي فين؟ في بيتنا. تعالي بس تعالي، انت رايحة فين؟
تعالي يلا بينا اخدك ونغطس. انا مش هخليكي تغرقي، انا هخليكي تتنفسي تحت الميه. اتنفس تحت الميه؟ سيبيني يا عروسة البحر، اروح عند ماما. تعالي. برضو رحتي فين؟ تعالي بقولك. راحت فين؟ انتوا مش كنتوا مع بعض؟ ايه اللي حصل؟ مش عارفة يا بابا، مش عارفة. البالونة بتاعتنا عدت الخط الأصفر وجنة راحت تاخدها وأنا معرفتش أمسكها تاني وهي اختفت. يا خبر أبيض عليكم، يا خبر أبيض. روح قولوا للمسؤول بسرعة. حالة طوارئ، حالة طوارئ، في طفلة اختفت. ايه اللي حصل؟ قول لنا ايه اللي حصل. يا عمو اللي حصل أختي عدت الخط الأصفر ومش عارفة راحت فين. انا مش قلتلكوا محدش يروح بعد الخط الاصفر؟ اللعنة صابتها وراحت عند الجنيات اللي تحت البحر. يعني ايه؟ ايه ده يا عروسة البحر؟ انتي وديتيني فين يا عروسة البحر؟ ايه ده؟ كده انا وديتك لمكان امن جدا. انتي نزلتي الارض اللي ممنوع اي بني ادم ينزل فيها. ايه اللي خلاكي عملتي كده يا حبيبتي؟ انا مش عارفه، انا رحت اجيب البالونه، انا مش عايزه اجي هنا خالص، مش قصدي. طيب انا عندي شرط قبل ما حد يشوفك هنا، عندي شرط يتحققهولي. ايه؟ قوليلي عليه وانا اعملهولي. بص يا ستي، شايفة شعري ده؟ ايوه شايفاه. ايه ماله؟ شايفة قصير ازاي ولونه اخضر؟ انا بقى مش عايزاه لونه اخضر ولا قصير كده. طب انا اعملك ايه بقى؟ انا دي اعملك ايه؟ انا قلتلك انا صغيرة، مش هعرف اطولك شعرك ولا هعمل اي حاجة خالص. ماليش دعوة، علشان اسيبك والعرايس البحر الشريرات التانيين ما تمسكيش، لازم تحققيلي الشرط ده. لازم تروحي، هسيبك تروحي عند اهلك، بس تجيبيلي شعر لونه اصفر وطويل. هتعرفي ولا لا؟ مش عارفة. طيب ماشي، انا عندي فكرة حلوة. ماشي سيبيني وانا هروح اجيب لك الشعر. اوعي تكوني بتضحكي عليا، انا عارفة انا هجيبك ازاي. سامعاني ولا لا؟ ايوه سامعاكي. يعني انت هتجيبيني ازاي لو انا مشيت عند ماما بقى؟ مالكيش دعوة، دي طريقتي انا بقى. طيب. يا حبيبتي يا بنتي، يا حبيبتي يا بنتي، يا ترى انت فين دلوقتي يا جنة؟ يا ترى انت فين يا حبيبتي؟ معرفش يا ماما. ايه اللي خلاكي بس؟ اللي خلاكوا بس تروحوا عند الخط الاصفر؟ اللي خلاكوا؟ ده انا موصياكوا والراجل وصاكوا. ليه كده يا جنة انت واختك؟ ليه كده يا رؤى؟ معرفش يا ماما، سامحينا والنبي يا ماما، سامحينا. يا ترى انتوا فين؟ يا ترى انتوا فين؟ يا ترى انت فين يا جنة؟ يا ترى انت فين يا حبيبة بابا؟ اللي خلاك بس يا عمر؟ اللي خلاك بس يا عمر؟ اللي خلاك ترجعنا البيت؟ كان لازم نروح هناك، كان لازم ما كناش نطلع من المية هناك غير لما كنا نطلعها. انا بلغت هناك وقالوا لنا لازم تروحوا البيت بسرعة، علشان كده غلط. لازم تروحوا والشرطة هي اللي هتجيبها لحد البيت عندنا، ممنوع نروح هناك تاني. يا رب سترك، يا رب، يا رب سترك، يا رب يا جنة، يا رب يا جنة ترجعي لي الحضن يا حبيبتي، يا رب يا اختي، يا رب يا حبيبتي يا اختي يا جنة ترجعي لنا يا رب، يا رب يا رب يا رب. احنا غلطانين يا عمر، احنا غلطانين يا عمر اللي احنا سيبناهم يا عمر، احنا غلطانين. بس انا قلتلك يا عمر خليك معاهم. انت كمان هتجيب الغلط عليا؟ ما نشوف بس بنتك فين الاول. ايه ده؟ الباب بيخبط، اما اروح اشوف مين بسرعه. يا خبر ابيض، يا حبيبتي يا بنتي، يا حبيبتي يا بنتي، جنة رجعت، جنة رجعت. يا ماما يا ماما تعالي شوفي ايه اللي حصل لي. ايه اللي حصل لك يا حبيبتي؟ تعالي خشي، ايه اللي حصل لك؟
يا جنة قوليلي ايه اللي حصل، قوليلي يا بنتي ايه اللي حصل، قوليلنا. مش عارفة يا بابا، طلبت مني طلب غريب جدا. هي مين دي يا حبيبتي اللي طلبت؟ عروسة البحر. انا قابلت عروسة البحر وخدتني تحت خالص، وبعدين نزلتني عند مملكتها بتاعت العرايس. ايوه وبعدين؟ يا خبر ابيض، وبعدين ايه اللي حصل؟ طلبت منك ايه يا حبيبتي؟ طلبت مني اجيب لها شعر اصفر طويل بدل شعرها. وبعدين يا بابا اجيب لها الشعر الاصفر منين؟ سيبك منها يا حبيبتي، سيبك منها اهم حاجه ان انت رجعت لنا بالسلامه يا حبيبتي، احنا غلطانين. لا يا ماما، ما ينفعش ان احنا نسيبنا منها. ليه يا حبيبتي؟ ايه في ايه تاني؟ لو احنا سيبنانا منها وما نفذنا لهاش طلبها هتيجي تاخدني بالليل ومش هتشوفوني تاني ابدا. ايه ده يا عمر اللي بنتك بتقوله دوت؟ ايه ده يا عمر، احنا هنعمل ايه في المصيبه ديت؟ مش عارف يا عبير، مش عارف. شعر اصفر ايه؟ هنجيبه منين الشعر الاصفر الطويل ده؟ مش عارفة يا بابا، هو ده شرطها الوحيد. بص يا ماما، انا جاتلي فكرة حلوة جدا. ايه يا رؤى؟ قولي يا حبيبة ماما. قولي في ايه؟ قولي يا اختي، هنعمل ايه؟ بص بقى، احنا هنروح الكوافير، في بنات كتير جدا بتروح تقص شعرها هناك. هنروح نوصي الكوافيرة، لو لقت اي شعر طويل اصفر تجيبه لنا على طول. والله فكرة حلوة قوي. إيه رأيك يا عمر؟ ايوه فعلا فكرة حلوة جدا، ما قدامناش حل الا كده طبعا، امال هنعمل نجيب شعر منين يعني؟ طب خلاص، انا هروح الكوافير اللي جنبنا دوت وهقول لها لو واحدة شعرها طويل اصفر قصة شعرها تديهولنا على طول. طيب يلا روحي. ادعوا بقى ان ماما تلاقي عند الكوافيرة شعر اصفر طويل. يا رب يا ماما، يا رب يا ماما تلاقي شعر اصفر طويل عشان جنة ما تتخطفش مننا تاني. يا رب يا رب. الحمد لله، انا لقيت الشعر الاصفر الطويل. هنديهولها بقى ازاي؟ قالت لي على الساعة 6 لازم نروح المكان اللي احنا كنا فيه، وهي هتيجي تاخده مننا. بس شاطرة يا ماما انك لقيتيه. الحمد لله، ده انا لفيت على اكتر من 30 كوافير علشان الاقي الشعر الطويل الاصفر اللي هي عاوزاه. الحمد لله يا عبير، الحمد لله انك لقيتيه. الحمد لله يا ماما، الحمد لله كده الجنة مش هتتاخد مننا تاني. انا هروح اوديهولها على طول وهاجي بسرعة. لا يا بابا، لازم انا اجي معاك. ليه يا حبيبتي لازم تيجي معاه ليه؟ قالت لي لازم اروح اكون معاه علشان هي لازم تشوفني، لازم تعرف ان انا اللي اخدته وما تاخدنيش معاها. طب خلاص ماشي، يلا بينا يا جنة، يلا بينا نروح. انا هروح معاكم يا بابا. لا يا حبيبتي خليكي انتي مع ماما، وانا هروح انا وجنة على طول. اهو يا حبيبتي دينا جبنا الشعر اهوت ومفيش حاجة طلعت ولا حاجة اهي. مش عارفة بقى يا بابا، هي قالت لي الساعة 6 بالظبط هي بابا بتظهر يا بابا، شايفها؟ ايوه شايفها اهو. ازيكم؟ ها شاطرة، جبت الشعر اهو. ايوه جبته. ايوه جبناه. اظن كده بقى تسيبينا في حالنا وما تجيش ناحية البنت تاني، ماشي؟ طيب تمام. على فكرة انا انقذتها لك، احنا مجتمعنا مجتمع مش كويس خالص. سمعتني؟ لو كانت عروسة بحر تاني هي اللي لقيتها كانت اذتها على فكرة، وما كنتش هتشوف بنتك تاني ابدا. طب خلاص يلا بقى، مع السلامة. مع السلامة.